الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، صلاة وسلاما على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم ويا شباب الإسلام في المستقبل، إنني تمتعت باستماع حواركم من كلا الفرقتين، الفرقة الوسطى والفرقة الأخيرة قدموها طلابنا في الصفوف الخصوصية، فأرحبكم في هذه القاعة وعلى ممارستكم وعلى تقديمكم وعرضكم هذا الحوار الجميل. ومعظم الحوارات يثنى عليها وهي جميلة في مكانها، بس أقترح عليكم شيئا، وهو أن يكون كتاب الله سبحانه وتعالى هو من أولياتنا حتى في تعلم اللغة العربية. علينا أن نتعلم من الكتب الشرعية وخاصة في مقدمتها القرآن الكريم والسنة النبوية. علينا أن نتعلم اللغة من القرآن كما نتعلم الأحكام الشرعية، من القرآن الكريم، أو أن نستفيد من بيان ومن كلام الرسول عليه الصلاة والسلام البليغ الفصيح، بل في غاية الفصاحة والبلاغة. علينا أن نتعلم من أقواله صلى الله عليه وسلم لغتنا العربية. ثم في المرحلة الثالثة أن نتعلم اللغة العربية خاصة من كتب البلاغات ومن كتب الفصحاء ومن كتب الخطباء العرب، ومن الكتب الجميلة الجامعة بين العلم والدين واللغة العربية الفصيحة. أيا يكون هذا الشخص، أيا يكون المؤلف أو المصنف، إذا كان متمكنا على اللغة العربية ويكون لسانه لسان الأدب، وتكون اللغة العربية لغة متقنة عريقة، فعلينا أن نتعلم منه في الدرجة الرابعة. ثم بعد ذلك هناك أدباء اللغة العربية عربا وعجما. لا بأس لنا أن نراجع إلى أدبهم سواء، ولكن لابد أن نعرف عن شخصياته. هل كان هو إن لم يكن من الإسلاميين، إن لم يكن من الغيورين على دينه الإسلام، وعلى الأقل أن لا يكون مخالفا على النظريات الإسلامية والتصورات الإسلامية. فالنظرية الإسلامية هي مقدمة عندنا، وهي ذات أهمية
فائدة بالغة عندنا، فلا علينا أن نراجع إلى كتب العلمانيين ولو كانوا من العرب ولو كانوا من المسلمين. لا يجوز لنا في هذه المرحلة التي تمرون بها. أما إذا كنتم قد تجاوزتم هذه المراحل من اللغة العربية، المراحل الثلاث، وتكونوا متقنين ومنفتين في فكركم الإسلامي، فبعد ذلك لا حرج على أي واحد أن يتعلم، حتى يتعلم من المستشرقين، يتعلم من العلمانيين. وإن لم تتعلموا وإن لم تدرسوا وإن لم تطالعوا كتبهم فكيف تجيبوهم؟ كيف تدافعون عن الإسلام؟ والاختيار الوحيد اليوم في هذا الوقت الضيق هو أنا أشير على كل واحد من المساهمين أن يراجع أولا إلى كتاب الله سبحانه وتعالى، وأنتم تتلون كل يوم كتاب الله، فإذا تجدوا هناك نموذجا للحوار في القرآن الكريم بشكل آيات، فعليكم أن تسجلوا هذه على دفتركم، على مذكرتكم، وزاروا بهذا، يعني افهموا هذه الآيات وزاروا لها عنوانا خاصا. الذين لم يحفظوا من القرآن الكريم عن ظهر الغيب فعليهم أن يحفظوا هذه الآيات، ستستفيدون في حياتكم المستقبلية في مجال الدعوة الإسلامية. ليس هناك دليل لكلامكم ولخطاباتكم ولمقالاتكم دليل أقوى مما قال الله سبحانه وتعالى، ولا بد أن تراجعوا إلى هذه النماذج المنتشرة في القرآن الكريم، سواء يكون النموذج قليلة السطور قليلة الآيات أو كثيرة الآيات. عليكم أن تسجلوها وتفهموا هذه الآيات، تسجلوا هذه الآيات وتعرفوا معانيها وموضوعاتها. ربما تكون عدة آيات وتكون عدة موضوعات، هذا يساعدكم، هذا العمل يساعدكم في المستقبل. ثم بعد ذلك في النهاية أن تراجعوا إلى الكتب التي تجدونها في أسلوب الحوار، ومنها خاصة الطلاب من الوسطى والطلاب من العليا، عليكم أن تراجعوا إلى الروايات الإسلامية. وهناك أشخاص ركزوا كتاباتهم في الروايات القصصية التي تسمى ناول. هذا ركزوا همومهم وركزوا كتاباتهم في الوجهة من الناحية الإسلامية، من الوجهة الإسلامية. ومن هؤلاء بل في مقدمتهم الدكتور نجيب ديلاني، وجميع رواياتهم تدور حول النظرية الإسلامية، والرجل هذا كتب انطلاقا من النظرية الإسلامية أو الأدب الإسلامي. مثلا من كتاب الروايات نور الله هي قصة المدينة المنورة بعد الهجرة الكبرى والصراع بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين اليهود. هذا الكتاب بجزئين، فالطلاب الذين يستطيعون أن يفهموا هذه الروايات، لأن الروايات دائما تنبني على أسلوب الحوار، والحوار لا يستطيع الإنسان أن يتفكر على أسلوب الحوار إلا أن تقرأ مثل هذه الروايات الجميلة الشيقة.
لا مانع لها من أن نتناول منها شيئا أسلوبا أو كتابة أو عبارة جميلة. أما الاختراع بالنسبة لطلبتنا الأخيرة الثالثة، فأنتم كذلك أن تسجلوا الآيات القرآنية أولا قبل كل شيء، ثم بعد ذلك يبحثوا. هناك كثير من الأمثال، يعني لو تراجعون إلى النت أو إلى جوجل الأسلوب الحواري في اللغة العربية أو في الحديث النبوي، الأسلوب الحواري أو أسلوب الحوار في القرآن الكريم، ويأتي أمامكم جميع النماذج. فعليكم أن تستفيدوا من هذه النماذج القرآنية، من هذه النماذج النبوية، ثم بعد ذلك تراجعون إلى كتب البلاغات وإلى كتب الأدباء. وأكتفي بهذا القدر، وأشكركم يا إخوان، وأدعو من الله سبحانه وتعالى أن يمتعكم بالعلم النافع والعمل الصالح، ويجعلنا ويجعلكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا من المغفورين، اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، واجعل مساءنا مساء المغفورين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.